انس، قلت لك شنو انا يا انس؟ جيب التليفون ده هنا، جيب التليفون ده هنا. جبير، قلت لك شنو انا؟ قاعد اذاكر كده، رسلت لاصحابي سناب. يا اخي بلا سناب بلا جن يا اخي، راسك المدوكس ده يا اخي. انت وقت على منو انت يا اخي؟ ما قلت لك تقرا، بكره عندكم امتحان شنو؟ امتحان تاريخ. تاريخ ولا جغرافيا؟ جغرافيا، اي جغرافيا. يا اخي انت ما عارف نفسك ممتحن شنو ذاته يا اخي؟ ابوي، الامتحان سهل يا ابوي، والله سهل. ده ولد شنو ده يا اخي؟ يا اخي الحاج زادو طلع زيتنا زادو، تعليم تعليم. القرى عملوا شنو؟ القرى في النهاية شغالين شنو؟ محلات بتاع طعميه. نفسي بس. يا برا، خليك تجيني قريب عشان اوريها العجيب وده عبلة ست مقبضة. اي اي. الشيخ سالوني. وي. بس شاطر للحاجات دي، بس شاطر للحاجات دي. قلت لك شنو انا؟ قلت لك ذاكرت وفاهم فل، بكره امتحان ده انا بقفلها 100%، بقفل. يا اخي اثق فيك كيف يا اخي اذا كان انت ثانويا قاعد تجي اتيش؟ قريت شنو؟ قريت شنو؟ الجغرافيا، ما خلاص، التواريخ والجغرافيا كلهم ختمتهم يا ابوي، عشان كده جيت اخذ rest. اين تقع السودان؟ السودان؟ نعم. السودان لم تقع، السودان موجود في الخريطة. انت ولد غبي يا زول، اقول لك اين تقع السودان يا اخي في الخريطة، ما عارف في الخريطة تقع وين؟ في اي قارة؟ في اندونيسيا. يا ولد انا قصرت معاك في شنو؟ ولا شيء. من مدرسه حكومية وديتك مدرسه خاصة عتيش، جبت له استاذ في البيت عتيش، يا اخي تاني اعمل لك شنو انت؟ اتصل لعمك ده يا عبد الله، الواد ده زي ما انت قلت لي اصله كله كله ما ينفع تاني يمشي المدرسة خالص، واد ما بيسمع كلام. انا من اليوم رفعت ايدي ده، ما بديه اي مصروف. المفروض كان من المرة اللي فاتت انا اخليه يجي يشتغل معاك. من يوم بكره انا برسل لك يجي هناك يشتغل معاك التالي في العربية دي، بدل خير خيره يستفيد، يشتغل هو يكون نفسه، تاني يمشي يترمي بس يجي يشتغل معك. انا من اليوم ما عندي له اي حاجة. سامع الكلام ده؟ عمك عبد الله قال لك تمشي تشتغل معه. يا ابوي انا بدرس وتستفيدوا مني ان شاء الله. يا اخي استفيدوا منك شنو يا اخي؟ استفيدوا منك شنو يا اخي؟ انت السودان ذاته ما عارف يا اخي اين تقع دولة السودان، ما عارف يا اخي انت. ابوي والله اسمع. معلش. لا لا. معلش. امشي جهز شنطك، امشي جهز شنطك، امشي لعمك عبد الله، تعالى تمشي. شفت عضلاتك دي ذات عضلات زول يشتغل عطالي بس ما قاعد ليه الاكل.